نجم رمضان 2026 هو النجم اللبناني. مثل كل سنة وبشهر رمضان الأنظار بتتجه للمسلسلات. خلونا نعمل جولة على أبرزها لهالموسم. سر وقدر، الإنتاج اللبناني المحلي، اللي فيه آخر مشاركة تمثيلية للنجم اللبناني الراحل دون جوان الشاشة اللبنانية، كان هيك لقبه فادي إبراهيم، معه بيتر سمعان، معه رهف عبد الله، معه كاتيا كعدي. رح نكون في تعلق فيه بفتكر أنا من كتار من الناس، لأنه فادي إبراهيم انتهى تصوير هذا العمل وتوفى بالعمل وتوفى بالحياة. كمان لبنانية المحافظة 15، هالديو المنتظر لكارين رزق الله ويورجو شلهوب بعد نجاحهم الكبير بقلب دق العالم، متشوقة لترجع تحضرهم وأنا كمان. تحديدا أنه كمان موضوع المسلسل دقيق جدا، بيحكي عن حقبة لبنانية كتير دقيقة بالحرام، لماجي أبو غصن ومع مجموعة كبيرة من الممثلين اللبنانيين. وهيدي تاني سنة Eagle Films بتشارك بالسباق الرمضاني بعمل pure لبناني محلي. أعمال سورية مولاي لتيم حسن كمان أنا من الأعمال اللي حطيتها على الليستا وبتوقع له نجاح كبير. لوبي الغرام كمان عمل مشترك عبالي أحضره هالموسم الرمضاني، مستوحى من قصة مسلسل تركي مع باميلا الكيك ومجموعة كبيرة من النجوم. Top 1 طبعا بالحرام لأنه Eagle Films بيسخوا كتير على إنتاجاتهم، وسر وقدر بفتكر محليا رح يكون له مركز متقدم من حيث المنافسة أو المشاهدة. هيك بنكون استعرضنا أبرز مسلسلات رمضان 2026، وأنتم خبرونا شو رح تتابعوا بالتعليقات.